بسم الله والصلاة والسلام على الأنبياء، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جانا الباترة حقين الباترة والطعوس حقين البران يشتكي طبعا عنده مشاكل، حب ينظف البوابة الثروتل، فتحناها له إن شاء الله. راح نسوي له تنظيف، لاحظ داخل وساخة في البوابة، في وساخة، يشتكي عنده من طقطقة. كشفنا له المشكلة بإذن الله. اللي هي المشكلة تهريب عنده من عمود الدبل، ويقول عندي صرقعة، عنده الصليب، ويحتاج تغيير الصوفة حقت العمود ولا المخرطة. إن شاء الله بنزودكم في حلقات بإذن الله عنها. هذه المشكلة عنده. وصلنا الوحش هذا، يبغى تغيير كراسي ماكينة، مرهم ما شاء الله عليه، ما شاء الله تبارك الله، الله يعطيه خيرك في شره. محتاج كراسي ماكينة، وهذا الجيب ان شاء الله بنعمل له صيانة الآن حقين البترولات، وان شاء الله نزودكم في حلقات قادمة في صيانتها ان شاء الله. يعطيكم العافية، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عندنا الهلي برضه وصلت، لقيت أحد الشباب ما شاء الله عليه عندها أحد المكرات تالف الرمان حقها، نغير لها إن شاء الله. وهذا كان يحتاج للدينامو، وغيرنا له الدينامو.